ايش قد طلبوا عليك على الاعلان؟ تقريبا 200، اخوان طلب 150. الخطة كلش مختلفه. بابا، خليه بجيبه حتى ما يبين. خلينا المايكات بجيبه، هسه كملت الخطه. شي سوى روحك كلش فقير. ما عندي انا. اي ما عندك؟ ما عندي. ابو جاسم راح ينطلق وبدت المهمه، واحنا حنراقب من بعيد. توكل ابو جاسم. السلام عليكم، السلام عليكم. سلام، عيونه راسك. حبيبي، اريد لفتين. خدمتك، برجر؟ برجر، إي. بس همبرجر عندك؟ يوم برجر وصار دجاج. استعجل، جوعان. خدمتك، انا خادم. لبة دجاج. دجاج، yes، انا صار دجاج. بابي بابي. خدمتك انا بعد 6 لفات. لا، كافي كافي. ما يصير. لا، كافي. ما والله يصير. لا يا اخوي. والله ما يصير. كم على باب الله. عادي، ما يصير. يعني ما يصير هيك. عليك. يا ممنوع، ما الله وديك، لكن انا والعويد وندعي لك، ما الله وديك، الله يعزك، الله يحفظك، كل اروح لك بس. قبل فلوس سلطان. وانت هم عقبنا اول بداية ما قلت لك. خدمتك انا وعلي. يعني تدري بي يعني حالتي شوي تعبانه، ما الله وديك، الله يستر عليك. لا لا، ما الله وديك، لا لا، فاك كافي، ما الله وديك، الله يستر عليك، بدي اروح لك. خدمتك هاي. انا مستحي مستحي. انا خادم. ما الله وديك. وعلي. الله يعزك، بدي اروح لك. شو ما مستحي تبي؟ منك انا. لا، خدمتك، اسلمك بعد، لا. الله ربي يرزقك ان شاء الله ويستر عليك. ان شاء الله. يوم مستحي منك كمان. هسه هنا احنا لازم نتدخل. السلام عليكم، حياكم الله شباب، شلونكم؟ زينين؟ شلونكم؟ زينين؟ طلع مكان انت، انا من حاجتني من التليفون قلت يطلبون علي ايش قد؟ والله 200، مرات 150. 150، وانت بسطيه هنا. والله. ويطلبون هذا المبلغ، وبيش بيع اللفة؟ بألف دينار ابيع. بألف دينار؟ اي والله، بألف. يا هذا ابو الفقير. بعيدا بعيدا عن التصوير، لا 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 لا، استفتاح خير، والله استفتاح خير. احنا ما ناكل ابد والله، لا ابد ابد ابد، والله ما ابد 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 ابد. اي واحد يجي بالكورنيش ماكولات سجودي تستاهل كل الخير. كورنيش السرية والسراي بالعماره يم ماكولات. هاي 15 شو يسوي بيها؟ يرجعها؟ ما ترجعها والله، روح. لا، مرزوق مرزوق، لا لا، ابد ابد، والله مرزوق والله.